السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ كيف ما كتشوفوا معايا، شحرت البصله، قطعتها طريفات وشحرتها، زدت عليها طريفات ديال الدجاج. هاد العمارة هادي غادي نعمر بها البطيبطات ديالنا. غادي نوريكم عاود هاد الوصفة هادي كيفاش غادي تجي. غادي نزيد عليها شوية ديال الملحه، غادي نزيد عليها الثومه بودره شويه، وغادي نزيد شوية ديال البصله بودره، البصل بودره باش كيعطينا le goût زوين. وغادي نزيد عليها شوية ديال الابزار، نزيد شوية ديال الابزار، صافي، وغادي نحرك. من بعد نوريكم شنو غادي نزيد عليها. غنزيد عليها شوية ديال التحميره. من بعد غنوريكم شنو المكونات اللي غادي ندير مع هاد الدجاج هذا باش نعمر به الخبيزات. نزيد شوية ديال التحميره، غادي نزيد شوية ديال القزبر حبوب، غادي نزيد شوية ديال القزبر ومعدنوس، صافي، وغادي نطفي عليها حيت راه طابت ليا. زدت عليه خيزو محكوك. غادي نزيد عليه شوية ديال الزيتون ودانون، دانون مسوس كيف العادة، وصافي. وغادي نعمر به الخبيزات ديالي. غنوريكم الشكل النهائي ديال الخبيزات. زدت عليه الزيتون وزدت عليه الخس ودانون مسوس، صافي. غنوريكم النتيجة النهائية.